أتم بتقرني أصرف إذا حتى خن بايتن قرأن با هايتن قرأن بتقرني أصرف انتهي مالت مخانو إلى انت حاتي تناخن أيتن قرأن مخنياتو حد جزء أدامي مثل خابع عينتي ناتا مالا لسا سلم كبليك ألكن ناولكا سارة قبلها خلوها ما أبلي يختل تقدر تخون فتيخا كان حاتيات مخاني فلت بقوني يكونن جن كنا تعطي قدرك حد جزء النادد هذه تتدقاقيمو تهانكا سلا زي وصلكا بتقرنيا أنا هتصرف كان هتكلخا يحزو أما مسين تطيق أنا خن دادن ندا عرختن ندا حفتن قلا أو زخنا بوتا مسين تطيق أنا خن إتا مسا أنزل سرحدنيا تصاريفاتن مخونا قمتا يتنقرأن ندعبلان ويصبونا قرأن كاندس ماريامنا وحدنا بحقيقة بتقرنيا أي تتصارفها لومي قال دكني لينبر بتقرنيا أي تتصارفها لومي كل نجار قليل كوين بتقرنيا هم بمحرنيا زخنا تصرف ندحر دقاقيم كاتنالي تصرف تخينكا يحزو أمشلو قاو جوجلي جورا وين سبيت إيقا خمس لكم تخكل كايت إيقا أنا بحكي نسبيت إيقا أنت مالتو قليل بلاخا ندحر دقاقيم كلن مالتو نا دحرنا مشاكل كي تأتوا حواتي معري أي تتصرفها تعقستيها بالنافت أري أو زي سلا زي النبر ما نمساوي سدا سلا زي النبر حدا معلت قريفنا يخن كان مخانا سلا نفلت تصاوير كاو إشي الكايز جزيز حلفنا سلاماتكن دحانو على أي تتصرفها تصرف دحاتي تناخن كأي تنقرا عما هنقركن مجمرة سرح خطأت خلها مش دو تصريت قليل كأهات أتو يعني إشتي كلاس بزو حرك كلتا خلاص كلتا حمامان قلا بزو حيبلو سرح قليل لها تأت قلا هاوس دحر قلتا معلت قلا مالتو سارة ها كابا فرجسي دورهم موصي كذا حلم أنت قليل لها برودة سلوزخونا ماتو إشي قليل كاتوتو أو سارة شو قلت خرط في الليل وميدراون خرط في الليل ممسح صرح أوي لها الشي الكات خرط في الليل قلا تدورها ون 4 قرص إياه قلب لخشي كتقرص له سارة ها كلتا خبايا ويسست خبايا ذا أخلهم مت الرز ما حسب قرب اللي ما خط مسح صرحة أو دراك صرحة زخانة إيشي كاو نحو ما قريو ها كاو قمنا لها سي سارة ها خمسة زي لقام من لك خمسة قال ما أنا نجيران طقما ماتوا دوروا اللي بالعلمون إشتي أقل له يومه سارة ها أحبري حوه يوزها حوه يوحده قال أنا بلاس ناولك سكشني ترخوا نفسها مالتو كاو دحر عمت وي دحر خلطة عمت جزاء متى عونا يرلينن نورمال تسيحها على 5 تسرح قال بقى نورمال وعلها قرص زع تسرح من نجار سيرلينن صبو نجار وعلها والمويات لمد هند بس رح توصيها عني مس مقبي مسرح منامن دموز كاون صبو تخفل نوعلها مويا من المد نوعلها قل أنا تلا خاميلة أنا وكم يجرن قول كم زت وأنا كوز قرمن مالتو كاو ناولا مو عني مالتي ناس راح خاص شو قلت بدينا خرطة فكا قال ملسي سارة ها ويتعول عاويت ود زخنا متي ما تنقاف تنقول حدا مالتو نعمها 5 قر حدا جزي قال يبلوها تسرح خي وداها بديك سارة نعم حدا جزي ويتنح قال كومو خا اسرح بالسر زي سلطكا حالها عشان ميزيم قال زي اباتك كسلي سقع عن الشيء خدلي هو طدلي قال تي اقدي في كنفتيا كلل قبلو خاي وعلو كلل بالسر سرح زي سلطكا أنا طبق نجار وجن كم جيران سي بميلاسي قولت يتواخا مالتهم هم دي سي أقات يمكن يفلت دو مروح معلتي إذا حفتنا صحفات أني أكومنت رأيا بالطعم يا تخكل بالطعم مالتي أيكونن بحرنيا حدا عمت كل تسرعت 5 عمت ولا نوح عمت غير كون أبزع دم مالتي نيشي إن كدان زي تقم كدان مجزء طبق يكون مخنياته سلا زي تخدنا هذي انت اللي يمسلك حد جزء أيكون ورحي عرفت زي وصله أيكون ورحي أب خلت ورحي سروعت أرب فصم عرفت زي وص أقولات اللوان نيشي إن كدان دسي لك تخدنا قال مش حنتي فوتو خلت فيديو جزء عم بصراحة حلو شيل شوكا تقمطه كاو خلي خافاشني مت كم حنت فوتو تسأل كله أول حنت جزء عرفت وصيها حنت خدان حنت جزء تهارين جاية بق خلاك دقم الله أفت خالي ورحها أسكالي خدان دس بلا كام برسات مليس كهات كدن صبوا يكونن جن أنا زخدنا أنا نوعلي زجزو أخاف شيئا
ችግር የብሉን ኣብ ዝሰርሐሉ ቦታ ምንም ስለ ዘይብላ ንክኸደኖ እየ ዝገዝኦ ከምዚ ሰፋፊ ስፍሕ ዝበለ ማልያ ይኹን ጉርዲ ከምኡ ስፍሕ ዝበለ ስረ ምንም ስለ ዘፍቅዳለይ ዝኽደን እምበር ካሊእ ኣይኮነን ዘይጠቅም ክዳን ገለ ይኮንኩን ዝኽደነ ይጥቀመሉ እየ ገዚአስ ኣብ ቦርሳ ያቕምጦን ስለ ዝኽደነ እየ ዝገዝእ እና ብጣዕሚ እያ ትኽክል ዝሓፍትና ንስኻትክን ከኣነይ ኣይኮነን بحرنها تجايش خاين كنجلسي ولا بوز عمل تصنيح خنا مزعدي نحبش خدان تخين كوا نورمالي تشجري ولا بعد هات كده ندخلها نايشي إنجن قلتي في مود زحلف قلتي في وفاشن زطف دسك عيب لكان بقى حنتك زيت تخارين كايو ورح وطيها عرفت هذي فتخلي ورحس قال هات جزء من برنس صعب عليكم كانت تدقمكم أنا لكم أنا لسكندي زي ربي خداني زهلا الكندي ما عاد كده وانت زي تخدنا خدانا ملء زي البورصة نعد خير خوالاسي تقوم هي ولن زخون نعها شلتي كولا عد تسدد كيسو خمزي فحشة وزخون قلطفو مودو زطفنا اي تخسرا همزه حفتوان تبلكن زلا همزه حفتنا تبلنا زلا ገንዘብካ ኣዋህሊልካ መሬት ይኹን ገለ ወርቂ ከዓ ምናልባት ደቕ ዘለ ወርቂ ናይ ኢድ ገለ ተንገዝእ ደስ በሃሊ ማለት እዩ ኣነ ግን ዝገዝኦ ይኽደነ ኣይከስሮን ከምዚ ኣብ ቦርሳ ኣቕምጦን ኩሉ ክዳውንቲ ወይ ከዓ ምናልባት ዓመታት ክንድሕር ነዊሕ ዓመት ሰሪሕካ ምስኣተን ኣፍቅዳ እንተሽግር ኣለዎ ክኽደን ከምዚ ግፍሕ ዝበለ ገለ መለስ ወይ ሃዲያ ከባኽን ከለሁ ሕዚ ኣነ መጀመርያ ክመፅእ ከለኹ ስጦታ ገዚኣትለይ ክዳን ኣበይ ምኽደነ እየ ክኽደነቶ ኮይነ እምበር ገለገለ ምስ በልክዋ ችግር የብሉን ተኸደን እየ ገለ ኢላ ካብኡ እንድሓር በቃ ናተላመድና ምስ መፃና ምንም ኣይትብለንን ዝኾነ ዓይነት ክዳን ክኽደን ከምኡ እንተኮይኑ ኦኬ ተዘይኮይኑ ግን ገዚእኻ ቦርሳ ንክተቐምጦሲ ንዓኻ እውን ኣይጠቅምን ንኹሉ ኣይጠቅምን ማለት እዩ እና ብጣዕሚ የቐኒየልና የኽብረልና ዝሓፍትና ከዓኒ ቴንኪዩ ሓደ ግዜሲ ሰባትስ ንእግዚኣብሔርስ ብሰንክናስ የመስግንዎ ይኾኑ ኢልኩም ተሓሲብኩም ትፈልጡ ዶ ንኣብነት ናይ ቆልዓ እዚኣ ሂወት ትርእይዎ ሓደ ዕለትሲ ኩሉ ሰብ ዳርጋ ዋሽ ካብዚኣ መሓረኒ ሕማቕ መዓልቲ የውዕለኒ ወላ ግበረይ ትግበሮ ብዘይገድስ ማለት እዩ ዋሽ ጎይታይ ማዓረይ በቃ ኣቦታ ከይኾን ኩሉ ሰብሲ ካብዚኣ መሓረኒ ገለ ይብላ ነይሩ ግን ፈጣሪ ናይ ባዕሉ እንትን ስለ ዘለዎ ፈጣሪ ናይ ባዕሉ መደብ ስለ ዘለዎ ብገለ ተኣምር ንዛ ቆልዓ እዚኣ ካብ ከምዚ ሕማቕ ነገር ኣውፅይዋ ማለት እዩ እና ቆልዑ ዘለውዎ ኣብ ቆልዑ ዘለውዎ ገዛ ትሰርሓ እንድሕር ዳኣ ኮይንክን ብጣዕሚ ተጠንቀቕ ሓደ ግዜ በቃ ንሳተን ከም ዝፈትዋና ምሲለን በቃ ከም ጓለ እኽ ትመስልኒ ሓፍተ እኽ ትመስልኒ ወይ ገለ በቃ ይብላኻ እሞ ብጣዕሚ እንጉልበትካ ዝበልዓኻ ከምኡናላ በቃ ዝፈትዋኻ ሰሓቕኻና መሰለ ሓደ ግዜ ከዓ ሓንቲ ዝደቀቕ ነገር ሃዲያ እናሃባ ገለ ግን بفصم ሰራሕተኛን ካብ ዝኾነ ይኹን ዋላ ይፍተዋኻ ብዘይገድስ ካብ ሰራሕተኛን ኣስራሕን ዝሓልፍ ነገር የለን ኣስተውዕላ ዝኾነ ነገር ኣይኮነን ቆልዓ ዝኣክል ወይ ኣይኮነን ሓደ ዓብይ ነገር ተፈጢሩ ማለት እዩ ዝኾነ ኣቕሓ ተሰይሩ ዝኾነ ክባር ነገር እንድሕር ዳኣ ዝኾነ ተጠፊኡ መጀመርያ ንዓኻ እንዝጥርጥረኻ ኣበይ ነይራ መን ዳኣ ንስኽን ሰራሕተኛ ብዝገዛኒ ይኽእል ናበይ ዳኣ ከይዳ እንዝብላኻ ቅይር እንዝብላ እና ካብኩም እዚ ዓይነት እግዚአብሔር ኣምላኽ ይሓልወና ምጥንቃቕ ኣድላዩ ከምዚ ፈትወክ 10 20 ዓመት ዋላ ተቐመጥ ምሳን ቤተሰብ እኽ ትመስለኒ ሓፍተ እኽ ትመስለኒ ፈትወክ ገለ መለገለ ተይለናኻን ማለት እዩ ሙስተሒል ፈቴና ናይ ይፈልጣን ንጉልበትና እንዝፈትዋ ንስራሕና እንዝፈትዋ እምበር ካብና ዝሕሽተ ዝረኽባ ዳኣ ንሕና ስለ ምስኣተን ኣቕሚጠና ናኒዋ ዝኩሉ ዓመት ማለት እዩ نحنا سلازي حشنا نبر كابانا زحشت تهلو ب100 قرش كابانا 100 قرش مالتي كابانا وحد دموز تزرخبا وي كاباخا زحيش تزرخبا بفصم تأمر يقوم تاخان أنا بعبي እግዚአብሔር أملاخ زغال عنكو عفتاري أو تأخم نجيرو جن بطعمي نطنقق لنا قولع زلو خن هصاون تقعنا زي اتو سلا زي بولم قولع تحلو حواتي املاخ يحل خنكا كم زي تحمق نجر جن نطنقق ادلاي او هلخا مالتي نروح معلتي تبكين على رجال هذا شيء ثاني اما تبكين على رجال ما